السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للأسئلة اللي بتيجي الخاصة بإننا نزود تنر على الورنيش أو نقلل تنر، أو إحنا اشترينا ورنيشة وخفيناها زي ما مكتوب على العلبة، عايزين ننبه كويس يا رجالة، التخفيف ليه أكتر من طريقة. نلتزم زي ما مكتوب على العلبة الخاصة بالورنيش، الطريقة بالميزان، الطريقة بالمسطرة أو النسبة أو الحجم. مهم جدا الموضوع ده، لأن أحيانا في ناس بتقرأ النسبة مثلا 120 تاخدها تترجمها ان هو ال100 جرام يديهم 20 جرام مصلب و20 جرام تنر. هو احيانا بيكون قاصد المسطره اللي مكتوب عليها 120 اللي هي بتساوي مسطره 511 مثلا. بنخف بشكل سليم، وبيكون في مشكله في الدهان، بيكون تقيل محتاج اللي احنا نخففه تنر علشان خاطر نبدا نشتغل بيه. هل الكلام ده صح او مش صح؟ او لو زودنا المصلب او التنر او الحاجات دي يحصل ايه؟ يعني هو بصراحه مش هيكون في اجابه وافيه في الموضوع ده، ولان المنتجات تختلف عن بعضها. ممكن يكون في نوع ورنيشه لو زودنا التنر الكيمياء بتاعتها يعني ما يحصلش حاجه، ممكن ورنيشه تانية لو زودنا التنر او قللنا التنر ممكن يحصل مشكله. يعني الاصل في القصه النشره الفنيه والدعم الفني للمنتجات. يعني في منتجات التنر لو ما اتحطش يسبب مشكله. يعني نيجي كده نوصل مع بعض كده طريقه الخف الصح اهي، ده هتاخد افضل جوده وافضل نتيجه وافضل حاجه. هم جوه المعمل هم جربوا ان هم يزودوا التنر، وجربوا ان هم يقللوا التنر، وجربوا ان هم يزودوا المصلب، وجربوا ان هم يقللوا المصلب. فالصح اهو. طب لو زودنا المصلب شويه هنبدا نقرب لايه؟ للتصلب بشكل صحيح. مش هيتم، حتى لو تم بشكل اقوى لكن مش هيكون افضل حاجه. هنبقى بنبعد عن الشكل الصحيح لو زودنا المصلب. طب لو قللنا هينشف، هينشف لكن مش هيبقى هو الشكل الصحيح. طب لو يعني تعالى نمشي كده اهو، مثلا لو قللنا المصلب هينشف بس مش هيكون افضل حاجه، بس هينشف هينشف. طب لو قللنا اكتر هياخد وقت في النشفان مثلا. طب لو قللنا خلاص بقى مش هينشف. هي بالظبط كده اهو. كل ما هنبعد عن الصح هيحصل خلل. الخلل ده بقى حصل دلوقتي، حصل بعد فتره. طب التنر، يعني التنر هو مذيب، لو قللنا سنه زودنا سنه مش هي القضيه، لكن تسبب مشكله ممكن مع المنتج اللي معاك تسبب مشكله. لكن في منتجات تتعاملنا بيها الدعم الفني بيقول لنا ماشي ممكن نزود التنر شويه او نقلل شويه مفيش مشاكل، لكن مش نقلل قوي ولا نزود قوي. يعني مثلا الورنيش بشكل عام لو زودنا التنر سنه ايه اللي بيحصل؟ يعني مش هي القضيه يعني، لكن اهم حاجه ما تخالفش النشره الفنيه. طب لو زودنا التنر جامد بالشكل ده بيحصل اول حاجه بتلاقي الورنيشه وانت بترشها بتعمل لك زي نمشه كده اكنك ما رشتش حاجه. تلاقي البودره بتاعت اللون نفسها او الميتاليك بتاع اللون نفسه باين، اكن في حاجه خشنه كده محتاجه تدي وش. انما الورنيشه التقيله اللي اللزجه بتاعتها تقيله بتلم لك، حتى لو في رذاذ او ضغط او كلام من ده فعلا بتردمه وبتلم معاك لان هو فيلم عالي. انما طبقه خفيفه انت محتاج تدي اكتر من وش. يعني اللي انصحك بيه بشرط ادام ما تخالفش النشره الفنيه يعني بتاعتك، انت خفيت بشكل سليم والدهان طلع معاك تقيل، ادي بيه اول وش ورنيشه، اول وش امن نفسك وادي دايما النشره الفنيه، وتاني وش وتعالى في تالت وش كده خفها شويه بتنر ماشي وسيح العربيه بتاعتك. لكن ممكن تزود سنه ممكن لكن هو الاصل يا رجاله النشره الفنيه او الصح اهو. لو زودنا شويه يبقى احنا بنبعد عن الصح. لكن هل هو مش هينشف؟ لا، ما هو يعني هي بص هي حته كده اهو والفصل اهو، كل ده صح. الدعم الفني عامل لك دي اهو الصح اهو، لكن انت لو عملت كده سنه يعني انت جوه الصح برضه. طب لو عملنا كده سنه برضه جوه الصح. انما هنعمل كده هيبقى انت بدات اللي انت تبعد. هينشف ممكن ينشف وممكن ما ينشفش، وكل ما تبعد اكتر كل ما هتاخد زي ما اتفقنا النتيجه مش بشكل افضل. فهي تختلف من منتج للتاني. ممكن منتج ينفع اننا نزود التنر، ممكن منتج ما ينفعش.
فحاجه زي كده انا معايا الورنيشه خفتها، يعني يبقى المنتج كده غلط، يبقى كده المنتج اصلا فيه مشكله. ممكن المنتج ده يكون واخد رطوبه، نشف، مده صلاحيته بدات تنتهي، ما انصحكش انك تشتغل بيه اصلا. ادام انت خفيته بشكل سليم وهو تقيل، يبقى هو المنتج مضروب او فيه مشكله. تشوف منتج غيره او تشوف علبه غيرها. ان انت كده اصلا انت هتخف حاجه بشكل غلط وهي اصلا غلط. يعني ده كده مشكله مع مشكله جوه المعمل. جوه المعمل يعني الحاجه دي هم جربوها واشتغلوا بيها، وفي فنيين بتجرب الحاجات دي قبل ما تنزل السوق. فمعنى اللي انت خفيتها صح، يا اما انت خفيتها غلط، يا اما العلبه فيها مشكله. لان مش معقوله تكون خفيتها صح وفيها تقل او فيها مش مظبوطه، لا كده في مشكله في العلبه نفسها. ان زي ما اتفقنا جوه المعمل بيختبروا الحاجات دي قبل ما بينزلوها. فاللي انصحك بيه لا مش تخف او كلام من ده، انت العلبه دي انت تاخد علبه غيرها، يعني ترجعها وتاخد علبه غيرها. واللي عنده اي اضافه او اي استفسار يسيب في التعليقات. يا رب يكون في رساله مفيد، ما تنسوناش في دعوه حلوه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.